نبداو بالتمرين الاول ديال السيري 1 بالنسبه شابيتر الاولى كالكول انتغرال. عطاونا 5 ديال لي زانتيغرال نحاولوا نخرجهم ومنها نديرو غابيل لبعض القواعد المهمين. اول انتغرال عندنا اللي هو ا ايكال l'intégral من اكس بو ديال موان 1 حتى اكس بو موان 2 دي تي سور تي فوا ال ان كاري ديال تي. دونك نكتبوا على هذا الشكل. اكس بو ديال موان 1 اكس بو ديال موان 2 عندك هنا دي تي نخرجها بوحده. دونك عندك 1 سور تي 1 سور تي نبقاو نطلعوا الفوق سور ال ان كاري ديال تي. دونك 1 سور تي شنو هي؟ دونك عندنا ال ان ديال تي ديريفي ديالها اللي هو 1 سور تي. دونك كنديرو تي بريم سور تي. دونك تي بريم هي 1. دونك هادشي غنحطوه هنا في الانتيغرال ديالنا. الوغ عندنا اكس بو ديال موان 1 في اكس بو ديال موان 2 1 سور تي اللي هي ال ان ديال تي بريم سور ال ان كاري ديال تي فوا دي تي. عندنا العلاقه الثانيه اش كتقول لنا اللي هي اكس بريم سور اكس كاري الانتيغرال ديالها كيعطينا اللي هو 1 سور اكس موان 1 سور اكس. دونك هادي اللي غنطبقو نيت هنا. دونك شنو صافي لقينا الانتيغرال ديال ا. دونك تعطينا هي موان 1 سور ال ان ديال تي و لي بون عندك هنا مو اكس بو موان 1 اكس بو موان 2. الا درتو الكالكول ديالكم تعطيكم هي موان 1 سور 2 افيك ال ان ديال اكس بو ايكال 1. الانتيغرال ديال بي. دونك الانتيغرال ديال بي بحال الانتيغرال ديال ا غير هو كاين واحد الاختلاف اللي بسيط. دونك بجوج من الانتيغرال اللي ساهلين في الحساب. دونك عندك هنا اكس بو ديال 3 اكس بو 4. دونك عندك هنا الانتيغرال عندنا 1 سور تي فوا ال ان ديال تي فوا دي تي. دونك عاوتاني نطلعو 1 سور تي نطلعو الفوق 1 سور تي سور ال ان ديال تي فوا دي تي. دونك عندك هنا 1 سور تي اللي هي ال ان بريم ديال تي. دونك اكس بو ديال 3 اكس بو 4 ال ان ديال تي بريم سور ال ان ديال تي فوا دي تي ايكال. عندنا العلاقه كتقول لنا اكس بريم سور اكس ايكال هي ال ان ديال اكس. كنا غنطبقو عندنا هنا بريم الفوق. دونك نفس لا فونكسيون عندنا. دونك كتعطينا هي ال ان ديال تي اكس بو ديال 3 اكس بو 4. دونك ال ان نديرو التعويض ديالنا ال ان ديال اكس بو 4 موان ال ان ديال ال ان اكس بو 3. ال ان مع اكس بو كيمشي تبقى لنا ال ان ديال 4 موان ال ان ديال 3. دونك تعطينا هي ال ان ديال 4 سور 3. دونك سي عطاونا الانتيغرال من 1 اكس بو ديال بي كوس ديال ال ان لي اكس سور اكس فوا دي دو اكس. دونك هاد الانتيغرال تا هو ساهل. دونك عندك هنا 1 اكس بو ديال بي عندك هنا 1 سور اكس اللي هي ال ان ديال اكس بريم فوا كوس ديال ال ان ديال اكس فوا دي دو اكس. اذا عندنا لا فونكسيون ديريف ديالها هو هذا. الو خاصنا نعرفو غير الانتيغرال ديال كوس و الانتيغرال ديال كوس اللي هو السينيس. دونك عندك هنا السينيس ديال اكس مثلا بريم ايكال هي اكس بريم فوا كوس ديال اكس. دونك عندك الانتيغرال ديال هادشي كامل اللي هو السينيس ديال ال ان لي اكس. الوغ عندك هنا السينيس ديال ال ان لي اكس من 1 اكس بو ديال بي. دونك كتبقى لك عندك هنا السينيس ديال بي موان السينيس ديال 0 الوغ ايكال 0. الوغ عندك هنا ال ان ديال 1 اللي هي 0 وعندك هنا السينيس ديال ال ان ديال اكس بو ديال بي. ال ان مع اكس بو كتمشي تبقى لنا السينيس ديال بي ايكال 0. دونك 0. اذا الانتيغرال دي. الوغ الانتيغرال دي عندنا فيه اللي هو من 0 بي 4 عندك هنا 1 سور 1 بلس سينيس ديال 2 اكس فوا دي دو اكس. الوغ نحاولو نقادو المقام مزيان. دونك عندك هنا اول علاقه اللي غنستعملو كوس
au carré plus x plus sinus carré x égale 1. تاني علاقة عندك هنا هي sinus ديال جوج أ ولا جوج إكس إيكال هي جوج فوا كوس ديال أ فوا سينيس ديال أ. دونك هاد جوج القواعد اللي غنخدموهم هنا. ألوغ زيرو بي سيغ كاتر أن عندك هنا أن إيكال هي كوس كاري بلوس سينيس كاري إكس كوس كاري إكس بلوس سينيس كاري إكس بلوس سينيس جوج إكس إيكال اللي هي جوج فوا كوس أ فوا سينوس أ. دونك خاصنا نقادو هاد العملية اللي عطاونا باش نحاولو نلقاو لانتيغرال بكل سهولة، نلقاو شي علاقة اللي تسهل لينا لانتيغرال ديالنا. ألوغ عندك هنا من زيرو بي سيغ كاتر نحاولو نعملو بالكوس، حيت عندنا سينوس سيغ كوس اللي هي طونجون. نعملو بكوس كاري، دونك عندك هنا ان نعملو بكوس كاري ديال اكس غتبقى لينا هنا ان بلوس سينوس كاري ديال اكس سيغ كوس كاري ديال اكس اللي هي طونجونت كاري ديال اكس. دونك هي طونجونت كاري ديال اكس بلوس جوج كوس ديال اكس، عفوا هنا اكس وهنا اكس. الا عملنا بكوس كاري ديال اكس الوغ نختزلو كوس مع كوس تبقى لينا سينوس سيغ كوس اللي هي جوج طونجونت ديال اكس فوا دي دو اكس. الوغ عندنا من زيرو بي سيغ كاتر ان عندنا كوس كاري ديال اكس، هادي عبارة عن متطابقة هامة اللي هي ان بلوس طونجونت ديال اكس كاري. العلاقة اللي غادي نخدمو دابا اللي هي طونجونت ديال اكس الديريفي ديالها شنو كيساوي اللي هو ان سور كوس كاري اكس، ان سور كوس كاري اكس. نجيو نعوضو هنا. الوغ من زيرو بي سور كاتر ان سور كاري اكس اللي هي طونجونت ديال اكس بريم. الوغ طونجونت ديال اكس بريم فوا اشنو فوا ان سور ان بلوس طونجونت دي اكس تو او كاري فوا دي دو اكس فوا دي دو اكس هنا عاوتاني. دونك هادي طلع الفوق من زيرو بي سور كاتر عملية الضرب. دونك طونجونت ديال اكس بريم سور ان بلوس طونجونت ديال اكس كاري. العلاقة اللي عندنا عاوتاني شناهي اللي هي اكس بريم سور اكس كاري الانتيغرال ديالي اللي هو موان ان سور اكس. ولكن عندك هنا ان بلوس طونجون ديال اكس وعندنا غير طونجونت بوحدو، لا فورم تكون بحال لا فورم. الوغ شنو غنديرو بحال هكا. دونك هنا بلوس ان نكتبو نيت ديريكت هنا بريم. دونك ديريفي ديال واحد اللي هو زيرو، دونك مغادي يأثر لينا والو، زدنا هنا واحد. دونك عندك هنا اذا هاد الانتيغرال شنو غادي يعطينا اللي هو من زيرو بي سور كاتر موان ان سور ان بلوس طونجونت ديال اكس égale 1 sur 2.